السلام عليكم، الاخوه، مرحبا بكم. حنا غادا نوريو الرجل باش نديرو التتمه ديال الكور ديال لي زانجيكتور. في الاول الفيديو الاول شفنا لي زانجيكتور، لانجيكتور كلاسيك. دابا غنشوفو لانجيكتور الكترونيك، لانجيكتور الكترونيك او لا انجيكتور كوموندي الكتريكمون. بالنسبه للانجيكتور الكتريك هو على هذا الشكل. عندنا غير عوض انه الاول كلاسيك، انه كيكوموندي بار لا بريسيون اللي كتفتحو. دابا لا، ماشي لا بريسيون دابا هذا اللي كتفتحو، وانما كتفتحو لو دي سي كالكيلاتور. الكالكيلاتور هي اللي كتفتحو كونترول ديازيل الكترونيك، كونترول ديازيل الكترونيك لو دي سي هي اللي كتفتحو. كيفاش كيخدم هذا الانجيكتور هذا؟ عندنا لا رومب كيما هاد لا رومب كيما ملي كيجيها الغازوال كما شفنا، كيجيها من عند بومب اش بي، لا بومب هوت بريسيون، لا بومب اش بي هي اللي كتعطينا لاند لا رومب كيما. لا رومب كيما هي اللي كتاليمونتينا، كتعطينا لاند لانجيكتور. غير هنا هاد الانجيكتور من هنا كتكون هاد لا رومب كيما، يعني فيها بريسيون. دابا نوصلوا ان شاء الله لا رومب كيما وغنقراوها ونعرفوا كيفاش شحال فيها كتكون فيها لا بريسيون. كتوصل تقريبا هنايا في لا رومب كيما، يعني هاد لا بريسيون كتكون واصله حتى لهنا، يعني هنا كيكون عامر بالاخر. يعني هنا كتكون هاد لا بريسيون اللي كاين هنا راه هي اللي كاينه هنايا. لا بريسيون اللي كتكون تقريبا هنا كتكون تقريبا ما بين 1450 حتى الى 1750 بار اللي كتكون في لا رومب كيما. لا بريسيون اللي كتكون في لا رومب كيما كتكون من 1450 حتى 1750 بار. بالنسبه للانجيكتور الكترونيك عنده لا بارتي اللي هي انتريسي، عنده هي هاد لا بارتي اللي هي سولونويد، اللي هو سولونويد. هنايا هاد السولونويد هو بحال واحد الشكل ديال الايمون، بحال الشكل ديال المغنيتيك الايمون. دابا الوقيته فاش كيكون عندنا مثلا مثلا هاد البيستون، هذا يعني هاد السيلندر هذا هاد السيلندر مثلا هذا خاصو لانجيكسيون، يعني جايه لانجيكسيون هذا، يعني غادي تجيه لانجيكسيون هذا، خاصو تجيه لانجيكسيون. اشنو كيدير هاد لو بوين افونس ا لانجيكسيون، هاد افونس ا لانجيكسيون كتمشي كتكون عارفها، كتكون عند او دي سي. يعني بمجرد ما البيستون كيوصل لهنايا كتوصل السينيال كيمشي لعند الاو دي سي باش تعطي السينيال، باش تعطي الاشاره لهنايا السولونويد. كيجي واحد الاشاره هنا السولونويد، اش كيدير؟ كيجي الضوء، فاش كيجي الضوء هنا كيتكري واحد الشون مغنيتيك. اش غادي يدير؟ كيجبد لينا هاد لابارتي هادي، باش كتطلع. كيجبد لينا هاد لابارتي هادي، هاد لابارتي هادي كيجبدها، كضربها كتطلع. دونك هاد لابارتي كطلع. الا طلعت هاد لابارتي هنا كتكون سو بريسيون. راه قلنا هنايا لا بريسيون اللي كاينه هنا راه ديجا واصله هنايا، لا بريسيون اللي هنايا راه واصله حتى الى هنا لا بريسيون. فهمتي؟ يعني بمجرد ما كيجينا السولونويد، كيجيه الاشاره وكيجبد، كيدير لنا واحد الشومانيتي، كيتيري لنا هاد لو كور هذا، كيطلع. فاش كيطلع هاد لو كور هذا اش كيدير؟ كيتفتح هنايا، كيوقع لانجيكسيون. ولكن هاد الشيء راه الكترونيك جيري بار كالكيلاتور الكتروني، راه ابسطوطو شويه ترك كيتفتح ويلي يتسد، يعني بالضوء. لان شي حاجه ديال الالكترونيك راه ماشي، راه لا تتخيل، ماشي بحال الميكانيك. ما كاينش. علاش داروا علاش داروا هاد لانجيكسيون كوم راه بور ديميني لا كونسوماسيون، بور ديميني لا بوليسيون، بور بزاف ديال الحوايج. يعني هنا لانجيكسيون كتكون فرونش ابسولوتو، كي انجكتي وكيولي يتسد في البلاصه، حيت لانه الكترونيك دغيا كيجي الاشاره كيطرق وكيولي تقطع عليه الضوء. دابا قلنا فاش كيجي الضوء هنا كيتكريا واحد لو شومانيتيك. هاد لو شومانيتيك اش كيدير؟ كيتيري لينا هذا، كيطلع الفوق. دونك هاد لو كورين اللي طلع الفوق اش غادي يدير؟ غادي يفتح لينا هنايا هاد اللي قوي كتطلع،
لان هاد ليكوي هذا ليكوي راه لاصقه مع هاد لوكور هذا. كطلع هاد ليكوي كطلع فاش كدير كتفتح لينا كيخرج لهنا كي انجكتي، غير كي انجكتي كيولي تقطع عليه الضوء من هنايا صافي مشى. حيت لان البيستون ما كيبقاش في هذا البوان افونس انجكسيون كيولي يهبط صافي. دونك كتقطع الاشاره هنا، كتقطع حتى هنا كتقطع الاشاره، وبالتالي السولونويد كيولي يرجع لبلاصتو، وهاد ليكوي كتولي تسد. شكون اللي كيسدها؟ هو هاد الرسور هذا، الرسور دو رابيل هذا هو الرسور اللي كيولي يسد ليكوي وكيخليها مسدوده فرونش. هذا هو فيما يخص بالنسبه للانجيكتور الكترونيك. صافي. بالنسبه لا بريسيون ديال الانجيكسيون هنا راه كتوصل حتى ل 2000 بار. الانجيكسيون لا بريسيون ديال الانجيكسيون في الانجيكتور هنا راه كتوصل بعض المرات حتى ل 2000، كتوصل حتى ل 2000 بار. 2000 بار هنا، 2000 بار ديال الانجيكسيون هنا. بالنسبه لا بومب دانجيكسيون كتكون لا رومب كيما، حيت هاد لا رومب كيما غادي نعرفوها وغنشوفوها ان شاء الله، نشوفوها بالتفصيل ان شاء الله في شي فيديو ان شاء الله. هاد لا رومب راه مازال عندها كتكون هاد لي زيلومون ديال الاخر على حسب لي نومبر دو سيلندر، ولا بومب الاش بي راه شفنا هي بومب ابيستون، لا بومب ابيستون اكسيو، لا بومب ابيستون اكسيو. وشفنا في واحد الفيديو دوك لي فيديو اللي داز، واحد الفيديو راه داز، شفنا كيفاش كتخدم لا بومب دانجيكسيون، لا بومب ابيستون اكسيون. شفناهم كيفاش كيخدموا لا بومب دانجيكسيون، لا بومب ابيستون اكسيون. عندها فيها 3 بيستون، كتعطينا لا رومب كيما، هي اللي كتعطينا كتاليمونتينا لي زانجيكتور. يعني ما كاينش شي هنا ما كاينش لا رومب كيما ما عندهاش دوك لي زيلمون دو بومباج، ما عندهاش هنا الطراج ديال الاخر، ما عندهاش ديك الطراج ديال هنا لي زيلمون دو بومباج، راه نيشان نيشان كيجي عند هذا نيشان مباشره كيكون هنا. هاد لا رومب كيما هي اللي عندها هنايا كنلقاو عندها واحد ليميتور دو بريسيون اللي كنلقاوه داير بحال ما هكا. هذا ليميتور دو بريسيون، حيت لا بريسيون ما خصهاش هنا ديباسينا واحد لا بريسيون اللي هي كبيره، ما خصهاش تكون عندنا واحد لا بريسيون كبيره. وعندنا فيها هنا واحد لي كابتور ديال لا بريسيون اللي كيكون لي الكالكيلاتور، صافي، اللي كيكون لي الكالكيلاتور كتكون عندها واحد ليزون مع لا بومب باش تاكتيفي و ديزاكتيفي لو تروازيام بيستون، باش ما يكونش عندنا واحد الاكسي ديال لا بريسيون. فاش كيكون لا بريسيون هنا طالعه هاد الكالكيلاتور اللي هي لو دي سي كتاجي يعني تصيفط واحد لافورماسيون لعند لا بومب اش بي باش كديزاكتيفي لو تروازيام بيستون. حيت قلنا هادي بومب ابيستون اكسيون عندها 3 بيستون. مثلا كيكون فاش كتكون مثلا ما بغينش يعني ما بغينش ديك لا بريسيون، ما بغينش الغازوال بزاف، يعني ما كان علاش غيخدموا 3 بيستون، ما كان علاش غيخدموا دوك لي 3 بيستون كاملين، كيكفي انهم كيخدموا 2 بيستون. كتجي لو دي سي كتقول له اودي يخدموا غير 2 بيستون وواحد 3 بيستون كيديزاكتيفيه. غنعرفوا ان شاء الله نوصلوا غنعرفوا كيفاش كيديزاكتيف هذاك 3 بيستون. بالنسبه للموضوع ديالنا الدرس ديالنا هو لي الانجيكتور الكترونيك. الفرق اللي ما بينه وبين الانجيكتور كلاسيك هو الانجيكتور كلاسيك كوموندي بار كيتحل بلا بريسيون ديال الغازوال ديال الكاربيرون. بالنسبه للانجيكتور الكترونيك عنده سولونويد، ها هو عنده سولونويد، صافي، عنده سولونويد. هاد السولونويد هو اللي كيدير لنا داك الدور ديال الايمون فاش كيجيه الضوء لهنايا. ها هو نتوما شفتوا كيجيه الضوء هنايا مع الكالكيلاتور، اش كيدير؟ كيتكرر واحد الشومانيتيك وكيجر لنا هاد ليكوي هادي، كيتفتح كيتانجيكتا هنا، كيولي يتسد كيدير رابيل بهاد لي روسور، هذا روسور دو رابيل. وقلنا كيما قلنا ونعاودو نقولها بان هاد الشيء راه كلشي كيجيري الكترونيك بار كالكيلاتور كيجيري بار لا جيستيون بار كالكيلاتور، صافي.
وكنتمنى ان شاء الله نكونوا في حسن الظن. ونتمنى ان شاء الله الا كان شي سؤال ولا داكشي، راه كاين طرق تواصل كثيره ان شاء الله. ومرحبا بكم وشكرا، وكنتمنى اللقاء بكم ان شاء الله في شي فيديو اخر على في شي فيديو اخر ان شاء الله، في شي درس اخر ان شاء الله، وفي شي درس اخر ان شاء الله نوليو نهضروا فيه ونوليو نناقشوا فيه شي حاجه ان شاء الله. وكنشكركم ومرحبا.